السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محبي قناة شهوات فاتحة مرحبا وألف مرحبا ومرحبا بالناس الجداد. فيديو جديد وصفة جديدة. اليوم إن شاء الله غادي ندير معكم تيكا مسالة كتجي رائعة ما شاء الله. كما راكم تشوفوا قبل سبق لي وقطعت الدجاج قطع صغيرة. غادي نحك شوية ديال الحامض باش نشمرو الدجاج ديالنا. من بعد غادي نزيد فيه شويه ديال العصير ديال الحامض. طبعا غادي نحيد هادوك صافي، يعني واحد العصره خفيفه. غادي نزيد هنايا واحد العلبه ديال الياغورت، يعني على حساب 110 غرام، واللي بغى لاصوص اكثر يقدر يزيد. نزيدو زيت الزيتون على حساب واحد المعلقه حتى لزوج. من بعد نمشيو للتوابل. كاين البزار، كما تعرفوا الاكلات الهنديه تمتاز بكثره التوابل. هنا سكينجبير درت على حساب معلقه، ثومه غبره، تحميره كيديروا بها شويه بكثره، معدنوس يابس او خضر، المهم كل واحد على حسب. وكاين الكاري، كاين شويه ديال سكينجبير. هذا اللي وجدت معكم واحد الوقيته، راه عنده شي 4 شهور ولا اكثر، باقي هو. المهم غادي نحطو لكم في صندوق الوصف باش اللي بغات تخدمو او دير غير سكينجبير العادي تكتفي به. هادو التوابل ديال التندوري، تقريبا التوابل ديال التندوري نفس التوابل اللي ديال توابل ديال المصالة. غادي نديرو واحد المعلقه كبيره، ولا غادي نزيدو طبعا مصالة. ها هي شوفوا، تندوري مصالة، يعني تقريبا نفس التتبيله. هذه شارياها ديجا، وريتها لكم نهار اللي درت يعني دجاج تندوري. غادي نزيدو بها واحد المعلقه، حيت كاينين توابل اللي ما درتهمش ماشي معروفين عندنا هنا، استسمح، ماشي معروفين عندنا، يعني نديروهم هنا. درونت الدعوه معليش. مهم هادو هما توابل، غادي نخلطوهم مزيان ونرجعوا نمشيو طبعا نقيو هاد الحاله ونرجعوا لكم. كما قلت لكم هادو هما العطريه ديال التندوري، يعني نفس الطريقه اللي نديروا المصاله. راهم عندي في القناه، غادي نحطها لكم في صندوق الوصف. وان شاء الله دوك ندير معكم كذلك توابل ديال المصاله. غير شويه الوقت مزيرني، داكشي علاش ما خدمتهاش، هي راها سهله. ونديرو طبعا الدجاج ديالنا. شحال ما جلس في هاد التتبيله شحال ما جا زوين. انا غادي نبيتو في هاد التتبيله باش يتشرب مزيان، والغد ليه ندير لكم الاكله طبعا اللي غادي تجي زوينه ان شاء الله. يلا نخليكم ان شاء الله غدا نبديو في الخدمه ديالها. من بعد ما بيت ليله كامله الدجاج نتاعنا، صبحت اليوم درت مقله ودرت واحد كسرونه. طبعا درت فيهم شويه ديال الزيت وفيهم شويه ديال الزبده بكيله، يعني اواني. من بعد وحده درت فيها الرز، من الاحسن يكون اما روز كلاصي اما بسماتي. ودرت فيها حبات ديال القعقله، حبات ديال نجمه الارض او الباديان، وحبات ديال القرنفل، وحبه واحد شويه ديال القرفه يعني عواد. من بعد في الكسرونه الثانيه نديرو البصله تتشحر مزيان، نزيد هنايا معاهم سكينجبير اللي ديجا درتو في الدجاج، ونديرو الثومه
ونخليهم يتشحروا مزيان تا الروز ده هو يتشحر. من بعد هنايا درت واحد جوج فلفلات حارين. طبعا هنايا يبقى اختياري، طبعا الاكلات الهنديه حاره ما شاء الله كيديروهم. من بعد نديروا الملحه، نديروا التحميره، دائما التحميره تكون بالزيت، والتحميره ديك الحاره يعني عندهم واحد التحميره يقولها كشميري يعني زوينه حتى هما يديروها. وكاين كذلك درت هنا مصاله وشويه ديال البزار، وندير صلصه ديال المطيشه او تحكوا جوج مطيشات تزيدوهم وتخليو داكشي يتشحر شويه، ونرويو بواحد نص كاس ديال الماء باش يطيب لنا هذيك البصله ودوك الحويجات. ونرويو كذلك الروز. هنايا غادي ندير شويه ديال اللوز عندي مفسخ، وعندي اللوز مقلي، نديرهم هما بزوج، او ديروا الاكاجو. الاكاجو يعني هما كيديروا الاكاجو وانا درت اللوز، يعني نفس تقريبا غير هو شويه يعني كيف تقريبا. وهنايا كما شفتوا من بعد ما طابت الصلصه غادي نحيدها ونديروا طبعا الزبده والزيت، ونديروا شويه ديال التوابل ديال المصاله وشويه التوابل ديال التحميره. اللي بغيتو تزيدوه زيدوه، انا ما بغيتش نكتر بزاف، ندير شويه بشويه حيت يعني راها كافيه. من بعد هنايا كما راكم تشوفوا غادي ناخذ الدجاج اللي بايت مشرمل يعني به بلاصوص ديالو. طبعا اللي بغى يدير يكتر فيه لاصوص يعني ديال الياغورت، واللي ما بغاش يعني يشرملو مزيان بلاصوص ديال الياغورت في التالي يدير الكريمه. هنايا غادي نطحنوا هذيك الشرموله اللي درنا، نطحنوها مزيان باش تطحن داك اللوز وكل شيء كما راكم تشوفوا. من بعد ما طحنتها غادي نزيدوها طبعا على المقله ديال اللي فيها الدجاج باش تجينا يعني المرقه او لاصوص غزاله صراحه، يعني كتجي واحد اللذه فيها غزاله يا البنات. نتمنى ان شاء الله تجربوها، راه غير تبان لكم هكا ولكن ما شاء الله واحد اللذه فيها ما تشبعوش منها. تقدروا ديروها مع الروز، ديروها مع البطاطا، ديروها مع يعني ماشي غير الروز اللي تقدروا ديروه معها، يعني تقدروا ديروها يعني صوص وديروا قدامها شي حاجه بحال لي بات ولا شي حاجه، كل واحد وكيفاش يبغى يقدمها، او تتكال مع الخبز. من بعد ما طابت كما شفتوا غادي نمشيو للتقديم. طبعا غادي نديرها في هاد كيقولوا لهم طويصات، من بعد نقدمهم كما راكم تشوفوا بالصحه والراحه. قدمتهم مع الخيار مع شويه ديال الفجل، ورشيتهم بشويه ديال البصله خضاريه وشويه ديال السودانيه ماشي حاره حلوه هذيك المهرفشه، والحامض يعني الخضر كتجي رائعه ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تكون راقتكم هذه الاكله، ونتمنى ان شاء الله تجربوها، راها غزاله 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 ولذيذه واحد اللذه سبحان الله. يعني واحد الحاجه حتى تجربوها عاد وتعرفوا لذتها، واخا تشوفوها يعني تقولوا يعني ديك لاصوص ماشي زينه، لا حتى تجربوها عاد وتعرفوا اللذه تاعها. نتمنى ان شاء الله نكون وفقت